C'est un voyage dans l'espace, ça. Générique. Eh, la Générique تاع musique. Super production internationale, Les Briques d'or. مرحبا بكم في Les Briques d'or، يا جورة ذهبية عمركم ما ريتوها. عسلامة جلال بريك. عسلامة. امال سناوي، سعاد محاسن، زهرة لمبوبة، اللي تحب message. Amel Smaoui. Bonjour à tous. Je ne vais pas vous dire mes meilleurs voeux pour la soi-disant révolution, mais je vous souhaite mes meilleurs vœux pour la nouvelle année, espérant qu'elle sera sans eux, ceux qu'on citera tout à l'heure. شقولك في ال déco spéciale؟ Donc عندي la brique d'or، بالحق يا جورة ندهن فيها من الصباح وقلت لروحي عندي ياجور normal هاكا هوني وعندي غادي، وحاسيلو ال déco نتاع الدار الكل تبدل، داري دارك très spécial اليوم، هذا كل على خاطرك. عايشك يا لله، عايشك عايشك. جلال، نحب نشكرك خاطر ما كناش نعرفوا بعضنا، في شهر جوان اللي فات دبرت نمروك، طلبتك، قلت لي OK انت حره وانا حر نحكي، وحكينا، وانا ال projet نتاع داري دارك كان قد الطرف، وبيك انت ياسر كبر، خاطر الحلقه اللي عملناها عملت 250 000 vues. انت مستانس ب les gros chiffres، وبالنسبه ليا كان حدث بالحق. يا اخي كي قررنا باش نعاودوا حلقه مع بعضنا، اقترحت عليك باش نعملوا les briques d'or اللي هما بمناسبه عيد الثورة المجيدة، 10 سنين، تضحك من تو. عاش عينيك. قلنا le 14 جانفي باش نعملوا حلقة spéciale. به، حلقة spéciale اش فيها؟ فيها اخترنا باش نعملوا 10 أحداث و10 شخصيات مش نحبوهم ولا حاجة، ما فرضوا رواحهم وباش نحكيو عليهم. باش نبداو طول جلال من غير ما نضيعوا الوقت. Dans le vif du sujet. بال10 أحداث. الحدث الاول اللي اخترناه، انا طلبت من اللي يتبعوا فيا على فيسبوك ولا انستغرام باش يعملوا اقتراحاتهم. اول حاجه في ال10 سنين هذوما عودت راشد الغنوشي لتونس. تبا تشرف. C'est là, c'est l'archange de la mort. C'est طلع البدر علينا. والله لا هوك هكا ظهر، اللهم صل على النبي، وتحف من حوله الملائكة والروح فيها، الله أكبر، هوك ظهرك ظهر معناتها من عم نفقت وتعرف عشاه، اللهم صل على النبي، هوك منيش ولا كوكب الشمس والافلاك من حوله، اللهم صل على النبي. شوف شوف شوف، c'est هذيما اللي دايرين به هذم، c'est la crème de la crème، هذوما صفوة ونخبة المجتمع. معناتها الواحد بركة فيهم يوزن قرنين ولا 3 قرون تفكير. C'est extraordinaire comme image, معناتها elle est révélatrice de ce qui nous attendait. La mort. La mort. ملك الموت. نهار 30 جانفي، معناتها بعد جمعتين روح يجري لتونس. الذب لا، حذروا له عاد. الذباح هو عليه حكم بالاعدام، نحاولوا حكم بالاعدام، معناتها اللي ماتوا قطاطس، نحاولوا حكم بالاعدام، هو روح والعبد لله الفقير مازال منفي. C'est incroyable quand même. هذا من نهار هو قال، هم قالوا اقبل البدر علينا، صحيح، باش ومن اين، من اين وبماذا اتى؟ جاء منيش ولا من جحر المخابرات البريطانيه والقطريه والامريكيه، جاء ماك العش هذاك، panier à crabes ولا panier à serpents، جاء من بلاد مش الاحتقار والاستغلال والعنصريه. اي هي البلدان هذو كما فرنسا، رئيسهم محمد العربي هولاند قال لهم l'islam est compatible avec la démocratie في ال constituante، في المجلس التاسيسي جاء قال لهم. طبقوا في بلادك. قلت له انا باش تخلصوا هكا ويقتلوا فيهم ويذبحوا فيهم وكل شيء. ذاك هو العالم، تحول في التاريخ العالم. راهو ما تسمى بالثورة التونسية وعوده الغنوشي الى ارض الوطن المقهور المسلوب هو اطلاق شراره الاطاحه بالدولة الليبية والدولة السورية والدولة العراقية من مرة اخرى، وادخال ما يسمى بالعالم العربي الاسلامي في غياهه بالتقاتل بين السنة والشيعة والكفر الفجرة والمسلمه. Voilà, on a été mis sur un train qui ne mène qu'à la mort, qu'à la destruction, qu'à la chute finale, pas la lutte finale. هذاك يوم تاريخي بالنسبة للانسانية كلها، مش بقيمة الغنوشي. هو قال لك les sénateurs américains قاموا كله عملوا standing ovation. Les Américains كي عملوا standing ovation يعني بعثوا une sonde هبطوها في المريخ، ها ولا هبطوها من ولا بعثوا مشاو ل Saturne، وهذاك يقوموا يعملوا هما standing ovation على انه عملية نتاعهم نجحت، وانه ما يتسمى بامه الاسلام وامه العروبة وقعت في الفخ. عرفت الواحد بده يمشي يصطاد في ال savane وكل شيء ويعمل piège هكا ويشد، ما نعرفش انا حاجة قاعد نسيبها انا ما نشدش، معناتها يفرح شد معناتها غنيمة كبيره. هما ils ont eu le corbeau، voilà. ما ربحش هو كل شيء، معناتها نتبعوا احنا في les événements. هو عبد المأمور نجح في مهمته، وهو انه مثلا اليوم عندنا عوده حزب الدستور بقوه. حزب الدستور رجع، هو il a été encensé، تنظف معناتها. حزب الدستور رجع اليوم هو البديل والحل، ونشوفوا معناتها في شعبية جلادي الامس ووقاحه جلادي الامس. هي تو هذه قالت على درشكون، قالت له انت، هذه عبير قالت، je sais plus qui c'est، قالت له انت كنت تاخذ في 80 دينار على الصبه، والشعب التونسي عجبته ويبارتاجيو فيها على العفاس ولا مع شكون ولا على المرخوفي، je sais plus qui. معناها يعني هيك تقول ياخذ 80 دينار على الصبه، يعني معترفة انها في دولة بوليسيه وكانت الناس تاخذ في الفلوس ان تحط ابن عمها في الحبس. صبابه، دولة الصبابه، والشعب التونسي فرحان. هي بقرة ما تعرفش تتكلم. انا تحرق لي في الفيلم الكل، قاعدين نسلسلوا فيها. ريت ريت ريت، ما هو ريت ريت. روح البدر علينا. خلينا في الغنوشي، خلينا في البدر فاصبح الظلام. خرج الغنوشي، جاتو قصبه 1 وقصبه 2. هاني نوريك في التصاور، اعطيني رايك على قصبه 1 وقصبه 2. هاني نوري في التصاور. Quel gâchis, je dirais quel gâchis. معناتها toute cette puissance معناتها du peuple sorti معناتها comme un seul homme pour faire face معناتها la dictature et au gabegie والنهب والسلب. القوة هذيك مشات عملت فساية، كما يقولوا فوشيكا طلعت فساية ما ترشقش. مشى عملوا لهم الجيش وغيره، الدول العظمى كل شيء، وجا قناة الجزيرة عملوا لهم نيش ولا comme un pot d'échappement، فخرجت منه الطاقة هذيك كلها مشات هباء منثورا. وقتها انا نقول لهم الاطاحه بالنظام، وهم يقولوا ثورة من دون راس. انا نقول لهم الاطاحه بالباجي، وهم يقولوا لي ثورة من دون راس. الاطاحه بدولة العماله، هم ثورة ثورة وربحنا وسلميه سلميه. فما ثورة سلميه؟ انا عايش في العز منذ قرون، وعايش مش ولا عندي العبيد متاعي وعندي الحشم والخدم والجواري الخنس الكنس. جي كمشه مش ولا الصعاليك فقراء يحبوا يطردوني من عزي، ما يخليكمش تاخذوا الحكم، وعملوا كل الاساليب باش ينقلبوا عليكم من جديد وعاودوا يركبوا على الحصان اللي هما نحن. طاحوا، قال لك ولا بد لكل جواد من كبوه، كبا جواد حزب الدستور، ولكنه ما فتى الا ان عاد سريعا واسرع من البرق. ما حبوش يسمعوا كلامي. الثورة الفرنسية سالت فيها الدماء انهارا، الثورة الايرانية دماء أنا كل ثورات العالم. On ne peut pas changer de système sans qu'il y ait du sang, malheureusement. Parce que si ceux qui se sont accaparés du pouvoir, des richesses, des honneurs, ne lâcheront jamais sans y être forcés. Et boutés dehors tels des envahisseurs assassins. نحن بالعكس، قال لك الشعب التونسي عنده خصوصية، كيف شعب مسالم. C'est pour ça que vous êtes dans le caca. Le peuple français n'est pas paisible. Le peuple français, quand il grogne, c'est les grognards qui sortent. C'est la lutte. Du passé faisons table rase ولا لا، هذه في l'internationale، في الغناء نتاع في النشيد نتاع الثورة الفرنسويه. Allons enfants de la patrie, l'étendard sanglant، الرايات الدم بالدم، l'étendard sanglant élevé، ماشيين الموت. Marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Aux armes citoyens, formez vos bataillons. وشكري بالعيد سلمية سلمية، وحمة الهمامي نم يا عزيزي. Donc هذيك ظاهرة، قلت لكم راكم ماشيين في الهاوية، والعدو عمل تراجع تكتيكي، reculer pour mieux nous faire l'amour. يا خويا، انت جبدت على شكري، donc باش نمشيو لشكري. مانيش باش نحكي على الانتخابات نتاع اكتوبر 2011. هاني نشوف تصاور هاكم شدوا الصف بال drapeau وصباع ولا ازرق، عملناهم الكل. الدم مات فيه، هذاك الصباع لازم يتقص خاطر c'est une gelure. نهار من فيفري 2000 هذه la montre religieuse. مات شكري، قتلوا شكري، هذه دفينة شكري. Ça, c'est encore une occasion manquée. Ça, c'est encore une occasion, un train qu'on a raté. وقتها في اللحظات هذيك انا شفت في بنزرت الشعب التونسي في بنزرت، اللي هو توا ولا تحكم في البلدية نتاعو خوانجيه. خرج الشعب التونسي في بنزرت ويقلع في les panneaux نتاع مقرات حركة النهضه، وجاوا المسؤولين نتاع حركة النهضه، حجاج كل حاجه، تبارك الله اللي تخاف من الوهره نتاعهم، تخاف من النور. قالوا لهم كلام زايد، سبوهم بكلام قبيح اقبح من كلامي انا. اخي شكون برد صب سطل الماء على الشعب؟ جماعة شكري بالعيد، حمة الهمامي لعنه الله عليه. Donc, c'était toujours, on rate, on arrive tout le temps en retard. La première occasion, Ben Ali هربوا به والسلطة مطيشه في القاع، ما حبيناش ناخذوها. شكري بالعيد اثناء حياته حل الباب للخوانجيه وتخلى معاهم في تحالفات من غير ما يشعر. هذين تتدخل معاهم الانتخابات في تاسيس يغلبوك. ما فماش انتخابات وقتها، ناخذوا في السلطة بالقوة بالعنف. شنو انتخابات؟ شنو؟ ما فماش انتخابات، ما فماش دستور كي تصير ثوره. راهو انا الشيء هذا نعرفه لاني عشته في الثورة الايرانيه. انا j'étais gamin 78، عشتها الثورة الايرانية باللحظة باللحظة في الراديو، وقت نسمع في الراديو نتاع القاهرة وراديو ليبيا، نتبع فيها كل يوم، الدم الدم الدم، لين خذاو السلطة complètement. وهكا نجحت الثورة الايرانيه، انا ضدها طبعا، نجحت، ça fait plus 40 ans qu'elle est là، وعندهم نشوة انجازاتهم entre parenthèses. نحن شنو عملنا؟ نحن هرب، نحن مش نحن، déjà le 14 janvier le Ben Ali n'est jamais parti معناتها à cause ou grâce aux foules qui étaient devant le ministère de l'Intérieur، لانه شفت البوليسيه هربوهم الكل، فشخوهم البوليسيه، il y avait plus de manifestants. 5 ورا و45 دقيقه، 17h45، قلبوا به. مش الشعب هو اللي طرد بن علي، هو اللي قال، اللي قلت له، اللي قال عليه هكا اللي بوه، شو اسمه هذاك اللي بوه قتلوا له في الروحية، هذاك الجنرال اللي بوه ياسين العياري، ياسين العياري قال على رشيد عمار l'homme qui avait dit non. Qui avait dit non à qui؟ À la révolution, puisque c'est lui qui avait chassé le président de la République, le chef des armées, qui a décollé depuis une caserne militaire، من ثكنة عسكرية. Donc آخر من شاهد الضحية هو الجيش. Donc الجيش هو المشكوك في سلامة وطنيته. أنا نحكي مش الجيش يعني الكل، اللي قادت الجيش في تلك اللحظة الرقيب رشيد عمار وزبانيته في l'état-major. Faut dire la vérité au peuple. Le président de la République est parti depuis une caserne militaire. C'est les militaires qui assument la responsabilité de l'énigme disparition، خرج ولم يعد الرئيس الديوث بن علي الجبان. Il a même pas osé معناتها dire à son peuple qu'on l'a viré. هذا تو عند بن طلحة بن شرير، قال لك عنده des bribes, des petites feuilles, des idées, des machins، ما عادش كتاب توا. Non, شكري بالعيد c'est encore l'occasion et l'acte manqué. شكري بالعيد يمثل لي انا معناتها هزيمة اليسار وموت اليسار، بدون اليسار بدون رجعه وبدون رجعه. La gauche, c'est mort, c'est fini. انا باش نموت de gauche, je vais crever communiste, mais c'est fini tout ça. Il s'agit plus d'imposer une idéologie ولا حتى شيء. Il faut sauver مش le soldat Ryan, il faut solder la barque Tunisie. Solder, sauver مش solder. نعم. انت قلت solder وانا قلت لك sauver، هاو lapsus ولا لا؟ Sauver، يعطيك الصحه، يعطيك الصحه، sauver، يعطيك الصحه، sauver. جلال، بعد موت انا نتبع في اللي حضرناه، راهو كل ليلة نحكي وانا وياك ونحضر، وما انت تسرح وتهرب بيا، نواصل في اللي حضرناه. بعد موت شكري بالعيد اش جانا؟ جانا موت البراهمي. بعد موت البراهمي جانا ال sit-in متاع باردو. به، sit-in متاع باردو. اللي ركبوا عليه جماعة حزب الدستور وعاودوا ركبوا عليه. وحولوا الوجه اخرى. ركبوا عليه. جاهم الجنرال رشيد عمار، قال لهم قرا عليهم الفاتحه، قرا على شكري بالعيد الفاتحه، قراوا مع بعضهم الفاتحه، قال لهم توا السيب شدوا ومشيوا شدوا دياركم وانا تو نحمي الثوره، انا باش نحميكم، alors que c'était lui le violeur. Redonnez-moi votre petite, je vais ou votre petit, je vais le mettre en sécurité. Alors c'est lui le violeur. Et un pays, c'est mineur, ça ne parle pas. Une nation, ça ne parle pas. Elle est mineure، قاصر الدولة أو الأمة. شكون المسؤول عليها؟ من هم الذين يحملون يتحملون المسؤوليات؟ وهم من الناس هذوما اللي ils ont tout fait pour dévier ce peuple, pour l'endormir et reprendre surface. وعاودوا طلعوا ولاو يتبوربوا علينا توا. جلال، انا كمواطنه معناتها باردو franchement عشتها، مشيت كل يوم ونهز في الماكلة ونعمل في des collectes. Franchement, ça a été un grand moment pour les quelques personnes impliquées اللي هبطوا على ال terrain وامنوا بها الحكايه. Ça a été instrumentalisé, politisé، اللي تحب انت، mais كي يقول لك عيد المراة معناتها عندك des dizaines de milliers de femmes توانسة هكا بالديكولتي والحمير وراسك، ça a été un moment. نحكي معناتها ne soyons pas que négatifs, il y a eu des moments. هذا كيما عرسي انا، عرسي الاولاني، انا كي عرست عرسي هبل انا، وفي الاخر ça s'est terminé en eau de boudin. عرسي هبل انا، حتى امي قالت يا وليدي، انا عملت ما حبيتش pas voulu dépenser في عرسي، انا عملت le minimum possible شويعي. قالت لي يا وليدي، خواتك صرفوا وعملوا احلى عرس عرسك انت. قالت لي بابا عمره ما شطح، بابا jamais شطح، معناتها عرس منام تاع تارس. قالت لي خدروك moins 16 moins 12، تشطحني توا، وريت تشطح ما يعجبكش، تو تحب نشطح لك الليلة عيد، الليلة عيد. به، عرسك اما خلينا نواصلوا بعد. هذاك عرسكم انتوما، كي عرسكم انتوما. لا. نحكي فرحانين، vous avez gardé un bon souvenir, que des souvenirs. Non, pas un bon souvenir, mais il y a eu des C'est un grand moment. Tout, pourquoi faire? Pour qu'on ait cette image, ce spectacle. ما عجبتكش الحكاية، تحب الرسمي توا؟ أو باش ندخلوا في العنف؟ يلا. به، وفينا باردو بالعيد وبراهمي، on est en 2015. 2015, on va enchaîner les attentats du Bardo, les attentats de Sousse, les frères Soltani et une surprise à la fin. هاني نوريك تصاور، هذا باردو. C'est un moment très grave هذا. ها هو en direct على تلفز العالم الاجمع، ها هو. خطيرة ياسر باردو، خطيرة برشا. ها هو. باردو، l'Impérial Palace وغيره، c'est très grave. ها هو l'Impérial Palace، ها هو السيد هذا سي سيف الدين الرزقي وحده كلاشنيكوف، هاو شو عمل. اللهم صل على النبي. Touristes تحت البشكير ميتين. والنوار والدم على التراب. البوليسيه ما فماش. في ال bikini rose 25 دقيقة بوليسيه ما فماش. La responsabilité de l'État est engagée. Et quand on dit la responsabilité de l'État est engagée, ça veut dire que vous allez payer de l'oseille. Ces gens-là qui sont morts, صحابهم عليهم ماتوا، بالك صحابهم ام السارح اللي قصوا له راسه وحطت له راسه في الجدار، مش هذوكم راهم صحابهم، راهم المان، فيهم الالمان وفيهم البريطانيين وفيهم les Coréens و les Japonais وفيهم الفرنسيس. هذاكم المالي نتاعهم قاعدين يلموا في دوسيات لكشف حقيقة قتل أبنائهم أو آبائهم أو زوجاتهم أو أحفادهم بالخدعة. عدم الأمانة، استأمنونا في ديارنا فقتلناهم، وذلك تحت رعاية الدولة التونسية بقيادة الرقيب رشيد عمار والمجرم الخائن راشد الخريجي لعنة الله عليه، وذلك بمسؤولية دولة بورقيبة العلوية البن علوية الطرابلسية الشيبوبية البوشماوية، المذهب ليل الله نتاع مذهبهم الكلب الكل. C'est vous allez payer de l'oseille. ليبيا اللي archi-milliardaire دفعت على اللوكربي je sais pas combien de milliards de dollars. Vous allez payer encore plus. ثم تخابوا بالك تفضلكم. تو انا ولدي مات، انا الماني، ولدي مات عند جماعة des Arabes Nord-Afrique، des Sarrasins. انا ولدي الماني blond aux yeux bleus، ها ولدي الماني يموت في بلادكم انتم قتل والدولة نتاعكم قتلته. في بالك انا راقد توا؟ في بالك فماشي 20 مليون محامي قاعدين يخدموا؟ Vous allez voir ce que je vous dis. لو قلت لكم تو سنين ça va vous rattraper، كيما المليار دولار نتاع البنك الفرنسي التونسي. Vous n'allez pas écoper de ça, vous allez le payer de votre chair. الا ما تروحوا بيا انا نقلب المشاميه، انا العفريت. Oh, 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 c'est horrible. C'est la responsabilité de l'État qui a engagé les actes de terrorisme هذوما، de terrorisme بخلاف الخسائر الاقتصادية واندثار الجنس التورستيكي، تنحى مع y a plus de touristes. هذيك c'est pas grave، تو نوليو نحن touristes، تو نجيبوا من مارس ال touristes. Mais il va falloir payer l'addition. Il y a eu 27, 30, 40 morts sous la responsabilité, je dis bien directe, de l'État. Et la complicité directe de l'État tunisien est engagée. يعني ورحمة أمي الكريمة، بخلاف الديون اللي قاعدين يتخلصوا فيها، les ديون pièges هذوما، الديون empoisonnées، بخلاف اللي تخلصوا فيها من غير ما تمتعتوا بها، تمتعوا بها ولاد الأميمة، باش تخلصوا الدم، دم الناس اللي قتلتهم. شوف هذايا مسكين. هاو مبروك سلطاني خاطي les blonds aux yeux bleus allemands، ولد بلادنا وخوه. هذاك امه، هذاك شوف همت لها بيه حد وحتى حد ما همو فيه و personne ne s'en est occupé و les gens qui l'ont assassiné, ils sont toujours libres. هذاك مع برجوليه، c'est la vérité, ce n'est pas un blanc allemand. هذاك علاش قلت لك y a pas les blancs. نحن معتبرون، voilà، نحن معتبرون des humains de seconde classe. نهار الانسانية تقرر تغادر الارض، مش باش ياخذونا معاهم. الارض ما عادش تصلح للعيش، مش باش ياخذونا معاهم. راه هذا من هو مسكين، ها نعمل له تحية عسكريه. Il a une gueule d'amazigh، il est beau et tout, mais pour l'humanité ça vaut rien. الشعب، لانه الدولة نتاعنا هي ما هي تقتل في البراينيه وتقتل في التوانسه. كي شكون باش يدافع عليهم الناس هذوما؟ الشعب التونسي، الرئيس نتاعكم قال لك بالتفجير الثوره، يفجر راسك يا شيخ الكلاتوس. Faudra que je me calme un petit peu là. Non, te calme pas, c'est pas le but. À part ça, معناتها توا حكينا على باردو وحكينا على سوسة وحكينا على اولاد السلاطنه اش صار فيهم. فرد عام جلال، مانيش نفبرك في الحكايات، فرد عام تونس تفرح بجائزة نوبل للسلام. اغزر لهم محلاهم. هذيك نهارتها بكيت، انا بكيت، انا بكيت بكيت. اسي عينين البلات ولا عينين البلال وكا في ال gauche هكا شك الغزره اللي بحذاه، ما نعرفش منه اللي بحذاه ولا هذاك الشماوي. تو ابو الشماوي prix Nobel de quoi؟ عملت لنا، وفرت مليون موطن شغل امال السماوي ولا عندها البترول؟ ولا مدام السماوي GR Ewing تملك les puits de pétrole. ها علاش سماوي يا ولدي؟ بو شماوي، اش مدخلني؟ بو شماوي، بو شماوي. حتى صاحبي قال لي اش بيك تقول انت؟ خاطر نغزر لك، قلت لك désarçonne راه. À chaque fois que je passe avec toi, je perds mes moyens. Je ne sais pas pourquoi. Ils vont dire il la drague. اسمع، هي c'est pas son nom qui m'intéresse, mais ce qu'elle a fait, c'est il mérite le prix Nobel de quoi؟ Pourquoi؟ Pour avoir quoi؟ Avoir fait quoi؟ شنو اللي عملوه الناس هذوما؟ البلالو سل خلى الخوانجيه تحكم، هذاك تلقاه نتاع المحامين والاخر savoir qui c'est، وهذاك ابو شمي. Bon, ils ne méritent même pas d'être cités, ces gens-là. شنو اللي عملوه؟ حتى شيء. معناتها Madame Bouchamaoui, elle a conservé ses avantages, ses intérêts. مصالحها كلها حافظت عليها وزادت ثبتتها وباعتراف دولي. اتحاد الشغل خان الطبقة العاملة والشغيلة وسيب الماء على البطيخ وخلى الخوانجية تكتسح الميدان. هكا المحامين ولا منظمة حقوق، منظمة Ligue، je crois c'est LTDH, non, Ligue tunisienne des droits de l'homme، اللي بحذاها واحد منهم الاربعة هذوك، mais ça doit être ça. Il a participé à quoi؟ Les soi-disant martyrs de la révolution، خرجوا لهم ليسته نهائيه؟ ما خرجوا. كل مرة يقولوا خرجهم وما خرجوا، لانه مش معروفين شكون قتلهم. Déjà الباجي قال لكم وينهم القناصه؟ القناصه شفناهم في قزرنا في تالا، 40 واحد خرجوا محميين من الجيش، والشعب التونسي، الشعب في تالا محاصر القزرنا، وهما كي يسخابوا، هم التوانسة يسخابوا الجيش بوهم والجيش يحمي فيهم، خلوهم عندهم الثقة في الجيش. يا اخي الجيش زعكهم هربهم، عاودنا ريناهم اكلي شدوهم في قزرنا التالا. يا جيش تونس، عاودت وريتهم لها في المحكمة العسكريه، ولا مزعام كانت تبوربوا علي انا وتحجبوا لي في صفحتي وتحاكموا عليا اصبار باش حاكمين على مذهب الطائفة والطريقة نتاع والدي ولا هاكا. لا لا، شوف خي خي وقعار قاع سيب علينا. شوف شوف، يو يو شمت اتحاد الشغل سموكينج، يا بابا يا بابا يا بابا، طاح قدرها السموكينج، عينين البلال ولا بالسموكينج. يميمه يميم، انا كان الراه هذا الراه في اوتيل وراه، قول له نسخابو السيربي، نسخابو ال serveur، قول له مات مات، encore une bouteille de mocha, encore une bouteille de champ، يجي سيربي. نمشيو. على تونس. ها تونس، la loi 52. هذه عندي معاها مشكلة كبيرة وعندي عليها مقول، عندي برشا منقول عليها. انا مرة من مرات واحد من اصحابي ماشي لالمانيا، هزني معاه، قال لي تعديوا قبل على هولندا. تعدينا على هولندا، قال لي باش نوريك حاجه. مشينا في بحذا ال red windows هذيك، بحذاك ال machin نتاع الجميلات الحسنواتي في الفيترين، فما قال لي دخل الحانوت يبيعوا فيه في الزتله، يبيعوا فيه في جميع انواع الزطالي، ما نعرفش، الخضراء، البيضاء، الحمراء، الصفراء، اللبنانيه، اليمنيه، السودانيه، je sais pas quoi، حج، والناس تخلص في الكاسه وتقعد تتكيف. قعدت كيش، انا قلت شنو هذا؟ قال لي ben هنا في هولندا هذوما tout ce qui زتله، لقاو الدولة الهولندية لقات انه من مصلحتها انه هي تتحكم في السوق هذية خير من اللي تخلي البانديه يتحكموا فيها. يقولوا البانديه تولي عصابات وتولي مافيا. الدولة منيش ولا elle contrôle la consommation, la qualité de la consommation, elle contrôle en plus de l'argent, de l'oseille. في عود الفلوس تمشي عند البانديه، تمشي عند البانديه والخوانجيه، اي نعطوها للدوله. والفلوس هذوك ما يعني هذا تحليلي انا راهو، فهمتني؟ خاطر مثلا تو نحن نطبقوها على تونس هذه، تولي تتباع هذه الزتله في محلات خاصة تابعه للدوله، كلها تابعه للدوله، كله تابع للدوله، باش رافني ولا وزارة الصحة ووزارة الداخلية والتعليم، ثلاثة في يشرفوا على الدين والدي. هذه عندهم عين عليها، ال budget نتاعها، كل شيء كل شيء. الفلوس هذيك كلها تمشي معناتها المصروفات نتاع الامن والتعليم والصحه، نقسمهم par trois خير من يجيونا touristes من البر. تو يجونا من الجزائر، يجونا من ليبيا، يجونا من السودان، يجونا حتى من فرنسا. Tiens, on va passer une semaine de. Ils ont de la bonne là-bas en Tunisie. Ça fait de l'argent. وما عادش فما عصابات تتيري بالكرتوش على الحدود تقتل في البوليسيه. خاطر ان كان كنبيع 50 و60 كيلو و400 كيلو زتله نولي ملياردير. اي يلزمني سلاح. باش نقوي تولي عصابة كما ولات في مصر. donc هال puritanisme راهو نحن ما نعطيوش يتكيفوا وكل شيء، هذاك راهو اللي يفسد. امي قالت لي تحب تسكر اسكر في الدار، يبقى نسكر في الدار، اما خير ولا نسكر مع الهمل والفساد في الشارع. هو الطفل مبلي بالشراب، الله يعفو عليه ويسامحه. قالت لي وليدي يشرب في الدار خير، خاطر انا كي نروح على الدار ديما وجهي مضروب، نقول لها رانا ضربوني في التبرنه وانا ضربوني في الجامعة. تقول لي وليدي لا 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 اشرب في الدار خير. اي donc تكيف وليداتي في الدولة هي اللي تعرف قداش، مثلا كل واحد عمره 18 سنة عنده الحق في مثلا 40 جرام في الشهر، ما نعرفش je dis une connerie، ولا 20 جرام في الشهر. اللي لقاوه يبيع في الزتله خارج الاطار هذايا نبعثوه للصحراء pour 20 ans، ما عادش يروح، يمشي يخضر. واحد ما بعثناش للصحراء، بعثناه 20 سنة في لندرا. توا وفينا les 10 événements باش ندخلوا في les 10 personnalités. اش تفاهمنا باش نعملوا 20 30 minutes على كل شيء. هو هكا. عملنا 32 minutes على الجزء الاول برك، donc توا انا on a 10 personnalités. نعاودوا واحدة اخرى ونعاودوا نقص. لا توا ال deuxième partie تحب نقص ونعاودوا ولا نخليوها صبه واحدة؟ خليها صبه واحدة يا ولدي. نعملوا حصة اخرى، نعملوا حصة. هاي vas-y قد confinement جماعتنا مقاينه، خلي يتفرجوا على طول. اما on va être plus rapide. باش نعطيك 10 شخصيات، 10 تعطيني كلمتين ثلاثة على كل واحد، ما تهربش. اول شخصية من ال décennie المباركة هذه راشد الغنوشي. صلوات الله قبل ما يعاود سنية. صلوات الله حنوت على الوجه المكفن بالجمال، اللهم صل على النبي. من اللي ريناه والعام عام صابه، كل عام خير من خوه. suivant حكينا عليه برشا هذول. suivant ما خيب سنية. تصويره فمه مسكر، تصويره مع صاحبه، مع سيده مش صاحبه، مع مولاه. وعندك ال numéro 2 le beau gosse des îles منصف المرزوقي. الطرطور، انا سميته الطرطوره، هذا هو الطرطور. انت جبتها؟ اي bien sûr، فما كلمة ما سرقوهاليش. والترويكا نتاع يعني راهو الترويكا زاد نتاع يعني انا طرطور. طرطور نقولوا له لا مريض مهبول هو، راهو il est fou، راهو الرئيس عنده le syndrome d'Asperger، وهذا عنده schizophrénie. والله il est malade، je vous promets qu'il est malade، he's mad والعياذ بالله. طرطور عرف طرطور بوبرنوس مراة وعليها الكلام، عقلتهاشي. اي هذيا البنية هذيا في منوبه هذيا. اي خوله رشيدي، خوله رشيدي انظر لها اش تعمل. وشعرها لا وشعرها قصير، شعرها قصير. اي محلاها وشو كيف قال le pointe du doigt، قال le pointe du doigt. وهو منفوخ، هو منفوخ نفخان، وهو جبان، وهو قذر. شوف طلعت له الفوق. malheureusement مع اللي عدوها لا في تلفزه لا حتى شيء، حتى شيء. اما هنا احنا تفكرناها في العشرة الشخصيات اللي اخترناهم. هذا c'est l'homme qui s'est trahi lui-même et il a tout trahi, il a tout perdu. Il a raté sa vie, il a raté sa rentrée, il a raté sa sortie. هكا يا شكري، يا شكري ضربت بلايصه في الزلازه شكري. يا لا لا جلال tu es trop dur. لا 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 لا، هذا هو سبب البلاد. زاد شنو قال لك؟ تونس جنينة فيها متنوعة الزهور والاخوانجيه شركانا في الوطن. شنو وقال لك؟ وين قال؟ وين قال؟ قالها في التلفزة، معروفة. قال تونس تتسع للناس الكل. انا نتفكر قال في التلفزة احنا عندنا بلاصة ليهم في ال projet sociétal، هما ما عندهمش، donc يلزمهم يتنططوا. لا هذاك من بعد، هذاك deuxième partie. خاطر من نحكي لك انا من الاول كاش يسب فيهم هو وحما كانوا يعطونهم بعض الاطراف. اخي انا بلت عليهم قلت لهم عاد شنو بعض الاطراف؟ سميوا ربهم شكون؟ Dites qui c'est. Ils m'ont violé, papa, ils m'ont violé. Qui c'est? Je dis pas qui c'est. Mais c'est que j'ai adoré. حصروها مرة في الملاسين في dans une salle omnisports مسكره، سكروا عليهم بالسلاس بالشروليات les chaînes بال blocus، وشعلوا في ربهم النار، معروفة الحكاية. وعملوا conférence de presse في نسمه، حمل همامي والديوث شكري بالعيد. قالوا بعض الاطراف تحب تقتلنا، بعض الاطراف. وكان يبعث لي des messages يقول لي يا جلال اقف معايا، راهو الاخوانجيه كفروني. قلت له سمي ربهم، ما سماهمش. C'est moi qui الحكاية هذه كلمة بعض الاطراف ولات حتى الصحفيين. لا بالكش خايفة على روحك، انا خايفة على حياتك. اش بيني انا؟ مش بيني انا عند دين والدي، واش بيني انا؟ ما نخافش على حياتي. بالك انا في باريس مانيش عايش في تونس، فما مليون تونسي هنا وجزيري ومغربي يلوجوا علي يحبوا يقتلوني. نعرب عليه des fatwas internationales. انا اخي المرة الاخرى مش جبدوا عليا السكاكن انا، ولكن كنت عايش في تونس انا في منوبه، قداش ما جبدوا عليا الساطور، قداش مرة ناكل ضرب هنا وهنا والدغره وكش قليت انا راهو في وجهي راهو. وفي الصحراء بني سلال الاخوانجيه قداش مرة يتحموا فيا وقت كنا في رجيم معتوق، هما يمشيوا يصليوا وانا مش نخليهمش يصليوا. نعرفهم ما ينجموش يضربوني لما يكملوا الصلاة، يكملوا الصلاة يجيو نبدا قريب يدفنوني. شنو خيت انت جاي بالك جاي قاعد تلعب في الفريق القومي بتاع كرة اليد ولا كرة السلة ولا البينج بونج ولا ال football، هذه رب مش فيها لعبة فريق قومي، هذه رب للأمة. Il faut payer de son temps, de son corps, de sa famille, de tout pour que réussisse la nation. اخي نحن كي نعملوا في السياسة باش نشكلوا البنات يا شكري بالعيد، باش نقول هاك يعمل في السياسة، باش ناخذوا مراة blonde نعملوا في رب السياسة نحن. يا رب الموت الانتصار. ما فماش هدايا مات ولا اذكروا موتاكم بخير، يشد واحد يغتصب لي امي كي يموت نذكروه بخير. ايش هالخرا هذوما؟ تفك علي لا لا تخرجتني من بلاصتي سامحني. Non, non, c'est indéfendable. On assume ses responsabilités quand on se dit leader. قال الاخر عندكم قاضي قال leadership. عندنا قاضي في تونس يقول leadership، يقول leadership، وربه يتعدى في التلفزة ومسهول وياخذ 4 5 ملايين شهرية دير ربه. Passons à autre chose عايش بنتي، passons à autre chose. باش تزيد تتنرفز. شكري بالعيد c'est épidermique، c'est on était camarades معناتها. باش نعطيك شكري بالعيد الا بالبريك وما تراجع البريك الا بشكري بالعيد. شكري بالعيد عمره ما ذكر اسمي لا في تلفزه لا في راديو ولا حتى شيء. طحان. قايد فيونا، خلينا نساوي شكري قايد فيونا، قايد فيونا هذا ولا هذا هو هذا. شوف قايد فيونا il est honnête, c'est un mec très honnête. Il est resté comme il est, bourguibien. Ça veut dire sournois, malveillant, comploteur, menteur comme un arracheur de dents. La même ADN merdique. صح عليك يا قزم، هكا طولو حتى هو الدين امه هكا طولو كيف كي صافي سعيد. اش عمل هذا الباجي؟ هو الباجي ولده هارب، ولده اللي كان يحكم في بلاصته هو هارب. قال شنو قلقوني في المطار؟ قال شنو قلقوك في المطار؟ قال لك عندك في ساكك؟ قلقوك في المطار وخيتي وانت وليدي باش عايش تو في باريس هنا؟ وين عايش؟ ما عايش في ال 16e ديال رب، وهو كيف كيما جماعة طرابلس لاباس عليهم عايشين، هارب ما عادش يروح وبمرته ومذهب بوه. اما قلت له يا باجي باش تموت، قلت له باش تموت، هاي قلت له في التليفون، قلت له باش تموت وماكش باش تكمل خراك les 4 5 ans ماكش باش تكملها، باش تخرج سقيك قدامك. C'est ce qui lui est arrivé. وقلت لولده حافظ لا ما قلت له يلعن بوك وبو رئيس الدولة وبو الدولة وبو الطائفة والطريفه بتاع مذهب بوك، باش خبروا روحكم لعبتوا بجلال بريك. انا وقفت معاكم وقفت مع تونس باش ما خليش الاخوانجيه يهزوا 600 صوت على 600 في البرلمان ولا مليون في البرلمان. C'était معناتها c'était tactique. Je savais, je l'avais toujours dit que ces salopards-là finiront toujours par nous trahir. قال لك اذا التقيا parallèles ولا شنو خطان مستقيمان لا يلتقيان الا بحول ولا حول ولا قوة الا بالله. يا اخي ربي تلمو يحب نرضى انه الخطان المتوازيان يلتقيان ويتعانقان ويتحابلان ويجيبون نبيل القروي والذين امنوا بعده وكفروا. وكان له اسمه الاخر هذاك نتاع الكورة هذاك اللي شد رئيس الترجي ولا ال club، لا كان في ال club هذاك سليم الرياحي. سليم الرياحي خرا يعني هو الرياحي معناتها حسي. هاني جيتك لنبيل قروي justement، نبيل قروي هو اللي رجع الباجي ومن بعد ولا نبيل قروي. نبيل قروي il est mort. انا قصتي مع نبيل معروفة معناتها، اول ما فضح نبيل هو العبد لله 3 سنين ما يقول انا نحب نولي رئيس، انا فضحت. Donc Nabil Karoui, pour moi, je ne tire pas sur le. Ça, il veut rien. Voilà, c'est même pas là. Ah, tire علي, allez. شكون عندنا بعد نبيل قروي؟ يا حبايبي الحي. استناني. بعد نبيل انا عندي في اللي اخترناهم السيد الرئيس الجمهورية قيس سعيد. الحمريكي شيخ اللاتوس. Syndrome d'Asperger. شو قداش شنو مصور، لطف يا رب. نحن في حرب، قالها، قال نحن اول ما خذا الحكم قال نحن في حرب مع اسرائيل، ونسالي هي اسرائيل تسالنا الفلوس في بنك النقد الدولي. نحن في حرب مع اسرائيل، ونسان اسرائيل عندها محكمة العدل الدولية والامم المتحدة ومجلس الامن وكل شيء على حكاية المجازر اللي قمنا بها. شكون هذه؟ بربي جلال، هذه شكون؟ عقلتها؟ هذه امه. لا. امه هذه. لا، ما عقلتهاش. ما je sais pas qui c'est. واه. ولا ما طلعش يومي، انا ما في باليش. ما عقلتهاش. عبير. هذه ما لا. C'est عبير ça؟ Non, c'est pas Abir, c'est مرت Pablo Escobar. Mais tu avoueras que la ressemblance est frappante. Maria Escobar. Ouais, si tu veux, ouais. Non, خاطر شو تو خلينا تو خليني في عبير بلي خاطر sinon. هاي عبير، هاي عبير. لا. عندك انا عبير. شو وقف وقف، ارجع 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 بربي، ارجع ارجع اللي قبلها. شو هذه كبرت، تنجم تكبرها هذيك اللي بالورد راب وراها، اللي قبلها، اللي قبلها، مش هذه، اللي قبلها ماما، اللي قبلها، ارجع ارجع. حسيلو هاي بوش بلا كبر. C'est pas retouché هنا، وكلهم retouché، tout est retouché. هي افكارها retouchée، كلها مزيفه، حتى وجهها يزيفوا لها فيه. لا لا، هي واضحه، ما ضد الحريات. هي لا لا، مش على ضد، لا لا، انا مش الحريات، هذه ضد المراة. هذه اللي هو البارح ما صارت عركه، عملت عركة في البرلمان وقعدت قدام رئيسة المجلس ولا بالنيابة، وهي كان جات قاعدة قدامي كاملتين قاعدة على حجري، يعني بحق قعدت على حجرها. شنو elle lui a pété sur la gueule هذيك عبير. قالت اسمع، انت بتحترمش نساء ومراة تقول لها هكا. اي مراة ونقول لك هكا لانك انت بيدك قلت يا عبير، وهو ربي شاهد عليا يا عبير، مش انت قلت أن المساواة بين البشر حسم فيها ربي كما قال اللايس؟ أخي ربك أنت معترفة بروحك نص راجل، كيفاش تحبني نحترم مذهب بوك؟ أنت اعترفت أنك ناقص عقلا ودينا، كيفاش نحب نرد دين والديك رئيسة الدولة متاعي؟ محامية ما تجيش، قاضية ما تجيش، عدل منفذ ما تجيش، شاهدة ما تجيش. اسمع اسمع، ريتوهم هاكا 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 صور فيهم هاكا ما يحترموش نساء. احترمت روحك أنت يا فازة، ونهار كنت زي اللي في وجهك تكذب عليا، كيف اللي واحد عرفته في فيسبوك نهار كله هي تروتوشيلو تروتوشيلو، خاطر راها في الدنيا تفجع ولا العكس. Pourquoi tu caches ta vraie gueule؟ Pourquoi tu fais du cinoche؟ يا اخي تو هو انت avoir raison ou être patriote ou avoir la solution, il faut être beau. Non, pas forcément. Pas forcément. Il y a beaucoup de génies sur terre. Ils sont توا رب اينشتاين il était beau، ما خيبوش اينشتاين، قول عليه فنك. اينشتاين يخوف، اما quand même c'est اينشتاين. انا كان جيت مراش tomberais amoureux de lui. هي تكذب هكا هكا، ما نسانا بقرع، ما نسانا بقرع، ما نسانا بقرع. شنو عبير؟ شكون اكثر واحد يسب فيا ويقول لي يا خوانجي؟ لا البنات، هي انا يجيو يسبوني. هاني معاك، هاني معاك، ما تقولش نسانا بقر، قلنا عندنا نساء بقر وعندنا نساء محلاهم. ايه je m'entends bien، ايه je m'entends bien، bien sûr، bien sûr، bien sûr، bien évidemment، bien évidemment. كنت نشكر في البنية بتاعت منوبه قبيلة كي نقول انسانه en général، oui c'est la vérité، non خاطر je vais pas معناتها me cacher la vérité. عبير elle est super populaire. عبير elle est populaire، oui, elle est populaire dans toutes les classes sociales, et chez les hommes et chez les femmes, chez les papis et les mamies. علاه؟ لأنه الشعب جاهل وقعر. قال أنا البارح بركة، الوحيدة. سامحني، أنا البارح بركة نقول عليك يا شعب تونس، يا مرأة تونسية، أنت ما تسواش الراجل، يجي راجل يسبك تحب تربح الشعبية تقول لهم شوف يسب نساء، أنت بديت بتسب في روحك. وقالت أمي عز نفسك تصيبها، مش عز نفسك تصيبها، أنت طيحت قدر النساء. وخليت واحد ما يسواش كيفي انا نقول انسانه ما يسواوش، هي انسانه ما تسواوش لانهم راضيين بالقانون هذايا بالخرا هذايا. والباجي شكون وقتها فرض عليه هكا، نزلت على دينهم وقت ما ضايعين وكل شيء، قلت له توا تحكي على حكاية المساواة. اخي من بعد شربها فرخها من محتوياتها، قال لك ال beau يختار. اخي في حرية الانسان والمساواة بين البشر، c'est aux hommes de décider ou c'est la loi de décider، la loi naturelle، l'homme est égal à la femme et la femme est égale à l'homme. بن علي وبورقيبه والخمج والهمج اللي في تونس الكل قال لك حسم في ربها القران واحترموا النساء. مالك تحترموا النساء فربيهن يا زبي، ربي قال لك باش تربيو فربيهن ربكم. Arrêtez de nous prendre pour des cons, bordel de Dieu. وماشي ثورة، انقلاب دولي قامت به ايادي تونسية على يد رشيد عمار وزبانيتهم، شق من حزب الدستور جماعة الغرياني اللي هوكا في حجرهم، وشق من شوالة من رب الدولة العميقة نتاع كمال الطيب. عاودوا تقاسموا السلطة من جديد، اللي عملوا المحكمة تاع الحريات والكرامة ولا الكلمات الاخرى نتاعها بودربال هذيك حطوا في ربها الناس الكل جماعتهم، كل واحد بلاصة سي رب اخرى، المحاكم الكل وبن صدرين وبن كذا وبن بزولتين وكل شيء. ils se payent ma gueule ولا شنو؟ انا مانيش قعر، انا ولد كرتاج حنبعل، انا ربك ça va pas non. انا نشطح في ال Boney M وعمري 3 سنين، انا بابا ماما بكرنا قاعد قعر من وراء الخراب ماني ولا الباجي باش يعديها علي. انا الباجي نهار كله هو يشددها لي السماء وطرقوا علينا والسماء وبورقيبه والفلاقه شنو فلاقه؟ فلاقه الخرا. انا من عام 63 ل 91 وقت يطردوني عشت ذليل في رب تونس. Je n'avais pas le droit de citer, ni moi ni personne d'autre. ما يحكموا في رب تونس كان جماعة قوادة الشعب يا زب. اخر عهد ربه هبط لاخر مرة لتونس ديال ربها، نلقى واحد هكا لجان الشعب، لجان الاحياء نتاع الشعب هذوكم، تعدى واحد نعرفه كان صغير نيش ولا كان مراوي موفيات ولا من الرجال تقول له صح ويخافوا منه. واش بيه؟ قلت شنو اش فما صار؟ شكون ولا رب ولا راجل؟ قل اسكت اسكت اسكت، راهو عليه. اكيد وتوا ولات لنا تدافع عنا رب الحريات. في بالنا بربها ثورة ماشي ثورة يا هامله، في بالنا بها. انا قلتها الاولاني قبل ما تقولها انت دين والديك. وهي عامله interview هذه العبير نيش ولا قالت في جريدة من الجرايد استقلت من الحزب لانه الفساد ودرا شنو واعتذر، وتوا ولات تشكر فيها. عرفتها كي يبدا وحده ويبدا ذليل، وكي يبدا مع اخواته وابوه وامه يتبورب عليك هكاك. الهامله هذه والهمل كلهم كيف كيف. والرئيس نتاعكم قال لكم تفجير الثوره، يفجر راسك ويفجر قلبك. قال لك انت في حرب مع اسرائيل، اعلنت الحرب على اسرائيل بنا باش انت ربك انت الكناتريه وفي البرلمان ويسموا في الديوانه بتاع الدين والديك. اخي مش كناتري اسمه سطيش طول ربه encore une fois طولوا هكا موشم في الديوانجيه الكبار، يعني الاسكوبار هذاك مش ولا هو اللي يوسم يعطي الوسام للناس censés تحط دير ربه في الحبس. Tout est à l'envers ici chez vous, tout est à l'envers. Rien ne tient debout, rien n'est correct, rien n'est tangible, rien n'est plausible. ما تعرفوا كان الشعر هلا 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 لا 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 لي oui صافي سعيد شقاه صافي وانا مزيان غادي تخمر passons à autre chose. Allez hop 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 allez hop hop لا ننتحر. تو دور لي نعمل لكم Chip and Dale اللي باش نحي بالترب بالترب. اي يبدا نحي personnalité numéro 9. باش يشترسي لي oh là là. لينا بن الله يرحمها. بنتي هذيك. ما ما تكونش في ال top 10 نتاعك. هذيك بنتي انا بالرغم معناتها on n'appartient pas à la même école ni à la même pensée. Je l'ai rencontrée deux ou trois fois, cette petite. هذه تصويرتي انا. Elle débordait, enfin, j'ai assisté par vidéo. وجعتهم البنية هذه، وجعتهم surtout ماتت كيما ماتت جيمس دين ولا مات je sais pas qui، مات صغير فهمت. Très intelligente, très très cultivée، وبوها مناضل كبير معناتها ça m'étonne pas لانها تكون ces gens. J'ai presque les larmes aux yeux. تو هذه ولا عبير يا حبيني يا حبيني يا حبيني. لا لا بصراحة هذه chef de parti خير elle avait dans la tête. راهو عندها maîtrise تاع anglais وتقري anglais في الجامعة راهو. ايه طح وحكيت مع جلال بريك، انا مش نجي يحكي معايا هكا croise le fer avec moi. Elle en avait dans la tête. هزها ربي الله يسامحه. خاطي elle en avait dans la tête, elle était fidèle جلال، معناتها اللي يقلب الفيس. ايه patriotique, il suffit pas d'être fidèle. راه عايش بنتي راه je suis fidèle mais je suis pas avec ma femme je suis fidèle dans le sens مش جات ثورة المراة كانت مع بن علي ولا توا تحكي لنا على الحريات وما نعرف شنو نحكي وعلى شنو نحكي. C'est pour ça que je dis qu'elle était patriote. Elle est patriote. Le patriote ne vient pas avec Ben Ali. Le patriote ne soutient pas Ben Ali. Le régime de Ben Ali. قوادة بن علي. يا توانسة يحرق دمكم، نسيتوا واش كانوا عاملين فيكم؟ نسيتوا يا ربي، نسيتوا كل، نسيتوه وكل الرعب وكل قرف من ربك، اللون البنفسجي بتاع دين امهم، وبنات وولاد ويتبوربوا علينا وهما يقضيوا في القضيات ويحلوا في الحوايج ويسكروا ويحلوا ويحكموا ويعبروا ويطلعوا جرايه وقرايه وغيره. بو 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 وكصافي الصعيد. يا بي يا بي يا بي يا بي، هذاك تحب له حصة كامله، تحب له هذاك. شوف قوته في الترهدين والنفاق. قال لهم شوفوا شوفوا، هذه ما باش نعملوا علاقة مع اسرائيل. تو اليهود ولا تابعوا يطالبوا بحقوقهم. اليهود انا يهود، كاليهود انا يهود. التوانسة دينهم يهودي. بورقيبة عام 67 تو بوك يقول هذا امان بربي يسالبوه، قول له عام 67 شكون طرد دين ربهم اليهود التوانسة اليهود؟ يقول لك بورقيبة. بورقيبة هو اللي طردهم، هو اللي حرض البنديه والميليشيات نتاعو باش يحرقوا لهم حوانتهم ويحرقوا لهم محلاتهم وديارهم. Il veut pas des gens instruits بورقيبه، il voulait pas. انا مرة نحكي مع واحد تونسي يهودي اسمه دانيال يشكر لي في بورقيبة، قلت والله لك راجل. قال لي كيفاه؟ قلت له ربك انا نعرف وقت اللي عام 67 بورقيبة هو اللي حرض التوانسة، وهو وعبد الناصر، و surtout بورقيبة حرض التوانسة باش يطردوا اليهود من تونس ويخلالوا الجو. قال لي والله كيفاش؟ قلت له شنو ما طردوكمش؟ قال لي لا على غالب وقت الناس ما تعرف. قلت له مش نعرف. قال لي tout compte fait ce que tu m'as dit c'est قلت له شنو؟ قال لي عندي واحد يقرب لي كان chef de service في سبيطار je sais plus عديد عثمان ولا الرابطة ولا الشيزو، يهود توانسة كانوا مشادينا برشا، كانوا توانسة. انا داووني الطب اللي قراوا داووني وانا صغير يهود، للوش وبالربي، للوش وبالربي كانوا الطب نتاعي انا، للوش ورب اللبي بالربي، مش محمد بن عبد الله كان يداوي فيا. هذا دوما c'est des cadres supérieurs، اليهود طيارات علماء، واليهود توانسة. نحن اصلا كنا يهود، كنا مسيحيين. محسوب les plus grands professeurs parisiens اليوم كلهم اسمهم لولوش. du monde du monde. قال لي بورقيبة ايش عمل؟ قال باش تعريب الادارة التونسية وتعريب كل شيء والموظفين، قال باش نعملوا concours. ال concours هذاك اللي ينجح، هذا بورقيبه، ال concours اللي ينجح فيه هو ياخذ les responsabilités، chef de service، directeur de l'hôpital، directeur département، je sais pas، professeur. عملوا concours، باش عملوا لهم concours بالعربية الفصحى. تونا تونسي يهودي نكتب نعرف ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد الذين جابوا الصخر بالوادي. واني نتناقش خسرت صحيح. شوف شوف الشيء، شوف الشيء اش عملوا هما. Ils ont fait leur valise tout seuls, ils sont partis. Et du coup, la Tunisie a perdu des cadres inestimables et irremplaçables. Et notre médecine a perdu 200 ans au moins. Et la France en a bénéficié. Et elle le mérite. Vive la France. Les plus Vive grands la France. Les plus grands professeurs parisiens aujourd'hui sont d'origine tunisienne. جلال جلال، اخر حاجه، كثرنا لها راهو presque ساعه، c'est foutu. C'est foutu. Vraiment la personnalité العاشرة اللي توانسة حبوا يشوفوها هي جلال بريك. Est-ce que tu as assez de recul pour parler de toi sans être toi؟ Tu m'entends؟ نسمع فيك، نسمع فيك. Est-ce que tu peux regarder ces images de toi؟ أنا قاعد نغزر له، أنا قاعد نغزر. مئات les messages جاوني. احنا في ال10 سنين هذوما الاكسجين التنفيسه نتاعنا جلال بريك. تنجمشي انت تخرج من قشرة جلال بريك وتحلي على جلال بريك؟ ولا انا في بلاصتو، انا في بلاصتو ما بحقنيش خرجت من تونس. J'aurais jamais dû quitter la Tunisie, quitte à en mourir. Parce que là, tout ça pour ça, pour avoir quoi fait. ما عملت شيء تسمى معناتها. Je vois que le chemin est encore long. خاطر الشعب التونسي هذايا مغلوب على امره مسكين. وسنسوه بالرعب وبالخوف، هل باش يتبعوا كلام جلال بريك؟ خاطر انا قلت الحقيقة راهو، انا قلت لك كيما كل مرة راهو عندك المرة الفلانية. انت كرهتي خاطر قلت لك الحقيقة. انا ton sort est scellé. مش انت، انا قالوا لي راهو عندك هاك المرض، انا رفضت بنداوي. Mon sort est scellé، je vais crever. الشعب التونسي c'est pareil. انا قلت لكم يا اولاد مادامهم على بكري، هاو تو مازال ما فيش، راهو مازال ما فاتش اللعبة. شوف، il vous reste à peu près 2 ans، maximum 2 ans. كما تروحوش بيا كي نموت، كي نموت وقت تعملوا لي اللي تحبوا انتم، mais ça sera trop tard et je vous pisserai dessus. سامح، oh je suis désolé، tu vois، ما حبش نتكلم. Non, t'excuses pas. Vraiment désolé. كي عملنا l'émission في جوان قلت لي ما توحشت شيء كان السماء نتاعها. انا اليوم اي، خاطر ناس. ناس تفرج، هاني صورت لك السماء نتاعها اليوم الصباح، مشيت صورت. صح عليكم، صح عليكم. ليك انت، هذه ليك انت. انتم تشوفوا فيها بالحق. اي، هكا سمعنا ما بين يا بابا. شوف حتى الزيتون ولا يقلعوا فيه ويبيعوا فيه الاسبانيور، والزيتون نتاعنا شو زعما. توحشت سماء بلادك، نحبك تروح. كيفاش نجم تروح؟ شنو نعملوا؟ شو لازمنا نعملوا؟ Il faut معناتها faire la pression sur les médias partout, écrire dans les rues الحجل البريك والحل ضد الغازي والمحتل. انا bientôt باش اسمع، وفيت لك الفيديو على خربه اللي قدام داري، ريتها؟ Le ciel est beau mais C'est beau. اي، هذيك تجي بنيه تهبل هذيك، terrain، c'est un beau terrain ça. هيا خليه لي تو، هذيك تجي نبني غادي. اللي تسكن مقابلي لا، خليت وقتها كان انت تسكن مقابل دارنا c'est foutu. جلال، merci vraiment، نحب نشكرك خاطر ما تعرفنيش وقلت لي OK في شهر جوان، وزدت قلت لي OK اليوم. توحشناك. هاك اللحظة اللي قلت فيها اللي سما تونس هذاك اش ناقصك، انا اسمي سماوي donc فهمتك. ما تبدل شيء، ما ضيعش الامل، ما تبدل حتى شيء بالحق. واليوم حاجر صحي والدنيا مقلوبه، فما مئات التوانسة خرجوا. تفرجت في ال live نتاع FMR، لا كورونا لا كوفيد، ثورة ثورة من جديد. هذا الشعار تاع جاي البريك اللي طاح بالنظام، اني طاح بالنظام. قلت لهم النهار الاول ما طيحوا بحتى شيء، طيحوا كان بروس، وانا قاعدين نقاسيو. رئيس الجمهورية هذاك فوفو فؤاد المبزع، فؤاد المبزع طول عمره قواد بورقيبه، طول عمره قواد بن علي، وفي الاخر يحطوه رئيس وتو يضرب في 3 retraités ولا 4 retraités. هذاك يا توانسة، هو حب يموت، ما تهبوه، حب يموت باش يموت عمره 120 سنة شماتة فيا باش يكمل ياخذ كالشهاري. اما تهنى ورحمة امي. شوف، كل الذين انتفعوا باطلا بخيرات شعب تونس منذ 55 900 وألف، كلهم الأحياء باش يخلصوا وإلا أحفادهم وورثتهم اللي خذيتوه الكل. شوف جماعة آل بن عمار مثلا تاع بورقيبة، مرت بورقيبة وسيلة، جماعة آل بن عمار كل باش نحيولكم الكل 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 باش نسترجعوا أنا. هاي إيه، لأنه ما بني على باطل فهو باطل. Je vous aime tous et je sais que je vais rentrer. Je sais, ça sera pas في نعشة باش نروح نحكم. كي ما تحبوش بالسياسة نروح كيما روح الخميني ولا الباجاجي نتاع العراق. داري يا ديني، دار يا دين امي بوغي تو نتفرج عليها دارك، جيت تكريها لي بعد نعديها لك في فيديو تراها مسخه وخمج ومقرب، مازلت تخليني فيها الدار، مازلت تخليني فيها. انا هكاك باش نعمل لكم، ماك تحرقني ولا هكا دارنا احرقيني. تونس راهي ماشي لعبه، ما هيش ما نعرفش صاحبتك في ال primaire وبعد تنساها كي تكبر. تونس في القلب pour toujours يا اللي ما تسواونيش. كان تعرفوا قيمة تونس، أنا كبرت فيها وكانت مبنها تونس برجولية. الله لا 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 محلاها والله بالرسمة. La Tunisie c'était محلى العيشة فيها. أنا عاودت قابلت قر كانوا في كرتاج des coopérants كل شيء، عاود قابلت منهم أنا في فرنسا. التو يتشهاو صيف في تونس ولا قاعدة في سيدي بوسعيد ولا je sais pas ولا crêperie نتاع مدام مارين نتاع درمش ولا غيره، ما نعرفش. تونس فيها قصص و خلاص بسمع تو برجلية. جلال، قداش ليك ما تنفستش في تونس؟ قداش ليك ما حطيتش ساقك في تونس؟ اخر مرة جيت 10 ايام هكا، و c'était le 13 اكتوبر، قعدت 10 ايام 2010. 13 اكتوبر. 2 mois plus tard ربي هز نتاعو. وقلت لهم كي ريت j'ai vu معناتها une débauche de luxe chez une certaine classe في تونس وقت هبطت en 2010، une débauche de luxe. الهامر كل دقيقة تتعدى هامر. في فرنسا ما عمري ما شفت رب هامر. انا في باريس. في تونس بلاد فقيرة، كل رب دقيقتين 4 دقائق تعدى هامر مرسيدس قد ربي، وكل البنات في المرسى شفتهم روب ب 50000 اورو، 30000 اورو، وراكبين في كراهب décapotable وعاملين هكا من جو. ولاد الشعب يتفرجوا زرق وجوههم بالشر واللي فمه طاح ولحته مش محجمه وصنديل وشليكه والسروال درا شنو، ويلوج يمشي على كعبات بيره وكعبات حمص وكعبات، يعمل هكا ياكل فمه طايح، والاخرين في اللوكس وفي السخط وكراب. وقلت c'est pas possible، ça va péter، ça peut pas continuer comme ça. 2 mois plus tard خبز وماء وبن خرا، لا لين رجعتوا اخرى من الخرا، الباجي خرا، لا تربحوا، الله لا تربحك يا باجي. اخي الباجي مذهبوه، مش وقفت مع مذهبوه في التشريعيه، في الرئاسيه ما وقفتش معاه، نعرفوا صح، في التشريعية وقفت معاه. علاش ما عملش رب عفو التشريعي كالرجال كيما عملوه للغنوش؟ علاش ما يعفوش بحقيقة الروح؟ انا ذابح، انا مشعل حرايق، نهب رب فلوس من تونس، انا استغليتكم، انا رب ضحيت بعمري يا اخي. انا راهو ما قريتش، راهو انا كان قريت كالناس الكل راني je sais pas، راني prix Nobel je sais pas où. نهار كله وانا نجاهد على رب هالبلاد، ولا نرجو من ذلك شكرا ولا شكورا، نحن نعملوه من اجل شرفنا الشخصي. معناتها جلال كان باجي عفاك راك روحت وراك. bien sûr، bien sûr، bien sûr. وربما راهم ما خسروش، ربما راهم ما خسروش هالبقر. انا نخلي يا رب جرايه يجي يفجر الحزب من الداخل، وانا نبهتهم قلت لهم راهو الغنوشي يبعث لكم الجرايه باش يفجر لكم رب الحزب. انا نخليك الطحان محسن مرزوق يقول تلاقينا مع الخوانجيه هو خيار استراتيجي. يا طحان يا محسن يلي عمرك خرجت معنا في مظاهره في تونس، كل ما تصير مظاهره في تونس وقت في الجامعة ايامات منوبه و9 افريل وكل شيء والحقوق والدنيا حرب سنين الجمر، محسن مرزوق عمره ما هبط في مظاهره، jamais. هو بسيس رد روحه منار، jamais. بسيس ما يسواش هو عمل روحهم. لا، بسيس 10 سنين التالي كان يناشد بن علي في الوطنيه، والبارح في التاسعة يفسر لنا في الحرية وما الحريه. ايه، وكي كانت الدولة دولة قال لك وقت في استاد البوليسيه سكروا ضوء وركحوا في جمهور الترجي بالمشطه وبالعصا، راح رحلوهم. اخي هو قال ريت وقت كانت فما دولة وعندها قوة وعندها هيبتها. يلعن دين والديك، يلعن دين والديك. انت يا بسيس برهان، بسيس، بسيس برهان، مش انت يا ايامات ما تسمى بالثورة تخبيت كالجرانه، تخبيت كالصبي، ما تخبيت كي ما شنو، كالفاعله والتاركه، تخبيت ولا؟ ومن بعد كي خرجت ضعيف هكا مطبق، وانا عندي السرطان وباش نموت وانا عندي السرطان. عندك السرطان؟ وين السرطان توا؟ ولا خاطر الخوف يجري الجوف، وليت معجاج متاكل والتبلة حتى كاس ماء، ضعفت مشيت خايف لانك تعرف روحك شو عملت. قواد ولد قواده. صح عليهم، صح عليهم. كلنا نشوفك المناظر في التلفزة. هذاك جابت تونس، هذاك جابت 3000 سنة حضارة، ما جابت هالقعار هذا من نشوفها في التلفزة. اخي انا قعر يا رجال، اخي انا قعر، شبيني مانيش في تونس؟ القعار في تونس. جلال انت ماكش في تونس، انا في تونس وقاريه تلفزه وصحافه. هاكا حرمين، خطفتني من فمي، خطفتني من فمي. لا هاني وحدي، هاني نفركح وحدي، خاطر في التلفزة يكلموك في اللوريات، ايا بكي فلان وشوي فلان. c'est pas ça la médiocrité، ماهيش نتاعي وما نحبش، معناتها هذاك ماهيوش ال monde نتاعي وما نحبش. جلال كان تروح لتونس، انا الياجوره الذهبية هذه اللي صباح كامل ندهن فيها باش نخبيها عندي، وكي باش تروح باش نمدها لك ولا نكسرها على راسك انت والجو. روح برك. كان تبعثها لي كيلو بوسته نعملها وساده نتغطى بها. ياجورة ذهبية لازم العباد تفهم، راهو هذه ياجورة بالحق، هذه ياجورة بالذهب. هذيك للحمريتي شيع الكلاتوس اللي ماشي ذهبية. نعملوا نداء شكون ينجم يوصل الياجورة هذه لجلال بريك في باريس، شوفوا شكون يتبع وشكون ما يتبعش. جلال عمل 250,000 vues في داري دارك الأولى. المرة هذه فتنا الساعة واش، donc ما نعرفش باش تخطف ولا، mais en tout cas انا نقول لك merci merci merci، نبوسكم الكل بربي. راهو داري دارك n'existe que par vos partages et vos likes، donc partagez، ندشروا ندثروا. باش جلال وانا صوتنا يتسمع. Merci beaucoup. سلام على شعبنا، سلام على شعبنا، وانا لا partage حتى النصر، like و partage حتى النصر، وياجور ذهبي لكل من استطاع اليه سبيلا، والحمريتي نعطيه الاخرى. Ciao tout le monde، وعيد مبارك، هكا نقولوا عيد ثورة مبارك. لا يا اخوي، ايام مباركه، ايام مباركه، مش عيد بصراحه. العيد كي نربحوا بالمجد، كي نطيحوا بالنظام ودولة العمالة والفساد. Ciao tout le monde. تولي دولة تونسيه. Bye bye.